يا معود، هذا ايش سويت انت؟ يلا سهله، ما صار شيء. شلون سهله؟ انت شلون ضاربها من ورا؟ لو ضاربها من قدام همين شو. كله سهل وداعتك، ما طول عيونك الحلوات وقلبك الطيب وانت مبين تسامحين الناس. قلبي، يعني هسه وقت مغازل؟ انت ضارب السيارة من ورا وجاي تغازلني؟ يا معود، احترم نفسك. فدوى الك يا قلبي، فدوى الك. تدرين عيونك حلوة وانا جيت منك لك على مود عيونك والله العظيم. مو كافي، احترم نفسك. هسه شنو اللي تردينه؟ شنو؟ ما اعرف، انت تصرف. يعني نبدل لك لورا عادي، نبدل الدعاميه لورا، ماكو مشكله. انت سقطت.